انت عيني سواتهم بقى تصرفي زلفا قال نسب داون مقبر راح أليكس بعد حدار مخانو أليكس سبيتكم زلتنا فلتكوك يعني كل زقورو زلخ قن فقرو خين ان انت خقبو انت عيني سواتهم. سلام سلام نيوتيوب چانالي تخاتاتلتي خميني أخوم دحنديخوم اللخوانا ملحي مسكين دحنايه هم سلام زلخوا سلام كتلو ناي كل جيزة تمنيتين صالتينيو لما علتخا بحدش فيديو حيزالكم ماتيني أخو قد منابتا فيديو مبالكم لايك شير سبسكرايب اندا قوركم مبرتاعكم أي فلين كورات حواتي سلت قور لي حاجة زنبرتان كاولبي إذا مسكين شن بقار لو معلت خاني حدش يمسألكم إني أخو الفيديو كان مجمرك شعمج الرشا سمعوا أخوم مالتي كرات حواتي كومنت عاريتهم صحافي أخو إيشن بقار بقدمة مالي لين عليك سنزب عصتهم حفتنا قرش اللي إخا عليك الساخم زبا أساتون عليكس نسعة يتسوي كلهم تزولكم زلهم كله بلوكو غير نحزن السخم سيكال أنت أخم كسيكم بلوكو سلز جبرني نولدي سلدوز أحكم ومقلق أنا كسمع أخونكم أي سمعني منات فوتيكم كن دي سمع زلهم أفكير أي فقرس كي رد أخم سكي فقري أنت تعرفوهم يسمعي لهن أي تعرفوا جن فقري رد أخم بلوك غيرني لا صعيب لأن أنا كيدخ نقرأ تجمع ولين كيدخ رف كجورس لز كشنفس لزي كالكو إتزي سمعني كيرا سويت زلتهم فكاركو إتجوداتكو كون عاخو مكو نعيكو زجدده كوني لي لكو نعيكو زجدده ها نالكس دويلا نقيراتو أنا إيان قرشنا لأكلان اللي قليلات أوقعتو عطيوا خيدو قريتنا يونيرنا مالتي لو معلت خاني بفيديو متياتنا إنها نبعت أليكس بلوك غيروا عطيوا بيت سوان أحواتان كلهم كعسميعهم أمانقو حدار كم زعتيت أخور يوم ولا نمنتاي أمانقو حدار تأتي نمنتاي كم زيت الجابري حزيا بولدا بمزوعة نيروا حزيا ماليتيو كم زي كم دلك كدا فلتكي إلهم كلهم حزيا ديو كلهم تبعي سموا ماليتيو إننا نبعت مزيا قاله بدعمي تيسمو يعني أني أو أي جيجا ناب مانجو حضرنا فلتت كتاتيجين فقر أيو قاله إلى مالتيو نا تايديس كمزي أفكيراتو قال تكون انديا خمزيلو لما دياك متسنا على سوسي نحنا حاوشاش نتايدنا نقبر نعوس داون دنقور بقى نصرفو أتخمزي أوزناتا كومنت أوزن ما يبقى دم يزيل أوتوسي بالتعمي يتعرف نيرو قال سو مالتينا كمزي بقى جيجا هجاجا خلصي ولا في كومنت ديو تخيلكمون بوش تخيلكم نمنت أنا نين مخرو نمنت أنا تقدر ديمنا نتصرف وش أوكي أنا سي بقى بتعمل نتصرف دا حما نجار أفتتصبوا نجارنا سرحت كم لي جوركم سي حج الشاري لكم لا ولد لا بيت سوا نبحث يا أوصيهم الله مالتي نكبرت حواتي أنا كبرت حواتي كم زي بكسب أنا كبرت بيت سوي كم زي سب جاج خلوي كان حما حجبر كلسي تقدر منا صرفي زلفها خلي نجار عينك ورا اللي تخيل ناس مخري ولا في كومنت بالسي مخرنا مكرر السجى كاني وايدنا أمانجو حضر متوا عبي جيجا عيني واجين أنحنا ون كم زي كنز أرفو يبلنا مالتي حجي زخنا سوتعي مس ميديا مو كم زي بقى لخونا نجر حانتي جيجا تجيرو بقى نزل فو قال بقى لا حما حاسبنا لا حما نعبد ولا عودان نغيره قال نحنا وعلنا مالتي
ስለዚ ክብራት ኣሕዋተይ ኣብዚ ሚድያ እስክጋገ ከሎሲ ጌጋ ትገብርላ ኸልናስ ንምንታይ ኢና ምክሪ ዘይንምክሮ ተቀዳዲምና ናብ ፀርፊ ናብ ዘለፋ ንኣቲ በቃ ከምዘይ ትጋገየለኺ በቃ ብውሽጢ ኣብ ኮመንት ልዋዕሉ ኩሉ ሰብ ኮመንት ንርኢና ኣብ ኮመንት ከምዚ ተጋጊያ ይድያ ከምዚ ሲ ትጋገየለኺ ንምንታይ በቃ ብምክሪ ፀርፊ ከይኾነ ምክሪ ንልመድ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ብዙሕ ሰብ ጥዑይ ይመጽእ እሞ ኣብዚ ሚድያ በቃ ፀርፊ ንሕና ከዓ ንፀርፎ ገለ እሞ እቲ ሰብ ከዓ ህልኽ ኢሉስ ላብለይ ተደልየ ነገር ይኣቲ ገለ ማለት እዩ። እና ክብራት ኣሕዋተይ ከምዚ ጥዑይ ነገር ምፅሓፍ ጥዑይ ምክሪ መምካር ንልመድ ገለ ማለት እዩ። እና ዝሓፍትና ንወለደይና ኣሕዋተይ ኩሎም ዓፅዮምኒ ኣለኪስ እውን ብሎክ ገይርኒ ኣብ መንጎ ቀርየ ገለ ብኣኻትኩም ንምንታይ ከምዚ ገይርኩም ንምንታይ ዘሊብኩምኒ ገለ ኢላ ናብ ነብዐት መፅያ ማለት እዩ። ዝሮ ብጣዕሚ ከምአይ ንግበር ገለ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ካብ ባዕሊ ጀሚሩ ኣብ ኮመንት ኣይንፃረፍ ሓደ ሰብ ሕማቅ ተገይሩ ተቀዳዲምና ውሽጡ ከይረአናሲ ናብ ፀርፊ ኣይንእተ ማለት እዩ። እና ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓልቲ ቪድዮ እዚኣ እያ ትመስል። ኣብዚ ዘለኹሞ ሰላም ፍቅሪ ቅሳነት ይምነየልኩም። ባይ ባይ